السلام عليكم، كيفكم يا شباب؟ شو اخباركم؟ طمنونا عنكم، ان شاء الله بخير. اليوم جيتكم بفيديو جديد بعد غياب طويل وما كنت انزل فيديوهات شخصية. ليش يا اخوان؟ بسبب ضغوطات صفحتي التيك توك مثل ما بتعرفوا، بس مو كتير بيعرف. الحمد لله بفضل الله نحن وصلنا 20,000 متابع، 22,000 متابع على التيك توك. هذا الي انجاز كبير. بشكر الداعمين من يوتيوب اللي راحوا لعندي على التيك توك، وبشكر اللي كان معي بالتيك توك واجى دعمني بيوتيوب. I love you، بحبكم كلاتكم يا اخوان. انا ليش ما عم بنزل فيديوهات شخصية يا اخوان؟ مثل ما بتعرفوا صار عندنا في خلل بالبرامج اللي نحن كنا نستخدمها، صار في عندي خلل بالقناة بنفسها، بس الحمد لله قدرت اصلحها، لان هون بفترة اجت انكسرت مشاهدات القناة، وانا هون يعني تحطمت معنوياتي كلها يا اخوان. بس الحمد لله، الحمد لله بفضل الله، بهالفترة اللي انا وقفتها على التيك توك رجعت فيها ب22,000 متابع، يعني جبت فيها 22,000 متابع. يلي بيحب يتابعني على تيك توك صفحتي بالصندوق الوصف تحت يا اخواني. صفحتي التيك توك مزبوط، انا ما تعبت كتير كتير عليها. في عالم تعبت 4 سنين و5 سنين و6 سنين لقدرت، انا تعبت 6 شهور قدرت اجيب 22,000 متابع يا اخوان. بس على اليوتيوب كان انجازنا صعب كتير صراحة. اليوتيوب انجاز كبير انه واحد يطبق شروطه، ونحن بفضل الله مطبقين شرط من شروطه وقريبا بيكتمل الشرط يا اخوان. صفحتي على التيك توك اللي ما بده يحب يروح يشوفها احط لكم اياها هون، تمام يا اخوان؟ هاي هي صورة صفحتي. بفضل الله وصلنا ل22,000 متابع ومستمرين للأعلى بإذن الله. قبل راس السنة راح نوصل 50,000، خلوها ببالكم، راح نوصل 50,000 يا اخوان. انا جيت اوضح معلومة واسكر الكاميرا واطلع. ابو الورد انت تغيرت عن قبل، ما عاد تنزل فيديوهات شخصية، يعني لحتى منلاحظ على فيديوهاتك اكلت copyright عليها كلها بالاخير. بنعرف هذا الشيء كلياتنا يا اخوان. انا متضايق من هذا الشيء، ولكن هذا الشيء اجباري لان الخلل كان بالقناة وما فعلت احب اني اقطعكم بنفس الوقت من الفيديوهات، ولا انا كنت حابب اني اخسر القناة. فقلت باكل عليهم حقوق الطبع والنشر، بعدين نرجع نحذفهم بإذن الله. صفحة جديدة، هاي الصفحة راح تسكر تماما على يوتيوب، راح أسكرها تمام. شلون تماما؟ راح تتسكر من على يوتيوب تماما، صفحة جديدة لأن على يوتيوب بإذن الله، مشان يكون نعرف إنه دبور، يعني ندبر أمورنا عليها، نعرف إنه هاي الصفحة أنا أنشأتها جديدة على اليوتيوب، نعرف إنه قادر اسع في هدف إني أوصل له. تمام، بهاي الصفحة راح أهدافها، طموحي اللي كان بهاي الصفحة راحت يا إخوان من بعد ما وصلت 22,000 على التيك توك. بحب أتشكركم وشكرا لكل واحد فات على هذا الفيديو شاهده. I love you لكلياتكم، سلام.